الا جا شي واحد شدي من عنده الخدمه، ما نبقاوش مقابلين هادشي، قابلين حتى الروتوش. لا واه اختي، شدي انتي، انا بركة عليا. شوفي. شحال ديال ستوكا واقفه. هاتي. راني تقهرت. اي خدمي حتى الروتوش، راني واقفة على الفلوس، خدمي على الروتوش. اللي جابك شي حاجة خيطيها. جيبها. كلشي هاد الدار دابا انت في حساب في سميتك، عرفتي علاش؟ باش ما يقولوش راه فلانه شرات الدار. انا راه بيا نتايا. ومحوزه عنده كي الكلب، انت راك عارفه هضره الناس في الدار. عارفني شحال نبغيك في قلبي. ايوا صافي. عاش الا عطاك المخزن، الا عطاك المخزن. ولكن هي راه بديت انا وياها من الصفر، هذاك البحر. انت واقفة انت داير واحد الصفاره، هذه راه حصلتها كتضرب في الفلوس من ورا. قالت لك ذوقي، وقالت لك بلاتي بلاتي خليني نتقعد. لا بلاتي، شوفي انتيا، انا راه ما غاديش نبني حياتي معاك. انت راه واحد الشيبانيه، واحد العقروشه، انت راه خاصك تقلبي على دار العزازه اللي تشدك. قالك تزوجي تلصقي فيا انايا. عطيتك قلبي هدية ونساك تمثل عليا، عمري ما كنت أنانية، عاشقة ودايرة النية، وليتي ليا تعادي، نادي عليك وانت غادي، كنت فهمه كان دادي وانت في تقلاع وتادي. عطيتك قلبي هدية. اختي ما نكذبش عليك واقفه، واخا باش لا الكميم ما بغاوش يخرجوا من الميت. عندك تبارك الله هذا الكتف هذا يلاقي جوج كتوفه. شوفي. هذاك السيد اللي في درب السلطان. مالو؟ خاصني ندي ليه خدمته، بقى لي هاد اللوغ اللي ما بغا كاع يكمل. عايشك وافا، ما كملي ليا هادشي دابا اختي، طلع ليا الدم، ما بغاش تطلع ليا في يديا، بغيت نبدل ساعة اخرى. انا المهم غندي ليه هادشي بعدا، راكي عارفه صحاب درب السلطان الوقت هو الوقت. يلا حيدي ساليتي دوزي، يلا حيدي سيدي. شوفي ها غنقول واحد جوج كلمات. مال؟ الا جا شي واحد شدي من عنده الخدمه، ما نبقاوش مقابلين هادشي، قابلين حتى الروتوش. لا واه اختي، شدي انتي، انا بركة عليا. شوفي. شحال ديال ستوكا واقفه. هاتي. راني تقهرت. اي خدمي حتى الروتوش، راني واقفة على الفلوس، خدمي على الروتوش. اللي جابك شي حاجة خيطيها. جيبي الخيط الكحره، ما بقاش هاد البوبينه ديال الشخوات. ما خاصك والو درب السلطان. جيبي قلت لك الخيط، البراوات ديال الماكينة تامة. يلا صافي يلا. تهرست الفراغ. يلا فين هي؟ صافي يلا انا مشيت. يلا سيري، سدي معاك بالسلامة. ملي تسالي سدي، ما كوني تخليش. هانية، كوني فين الدواء؟ هانية. مابقاش انا يجيني الدوغال. صافي وافا ولفتي الكبير. يلا سير الله يعاونك. اويلي بغيت ندير لكم اش قطعت. يا ناري قلت لك الجلابه ما بغاش تطلع عليا. والله راه انا ملي ما كنكونش معاك كنحس براسي ماشي à l'aise. عرفتي راه ملي تلاقينا دغيا داز الوقت. نعم. سلام. لا السلام ما لقيتها حتى في فلسطين. تبارك الله عليك، شاد الوقت داخله فيك. خليني الله يرحم لك الوالدين، راه جاية سخفانه من درب السلطان، نجري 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 نجري، جيت تقديت خضيره، انا يلاه وصلت. تي درب السلطان 12 ديال الليل هادي كتقولي درب السلطان؟ واه. بزاف هادشي على درب السلطان. وانا الخدمة راه كندي جلالب ونجيب جلالب ونفرق على العيالات، انت مالك عارفني انا جالسة. لا لا جي وجدي ليا من ناكل. انا راه فيا الجوع. انا جبت لك خضيره، ها انا غنطيب واحد الطويجين. واتي 12 ديال الليل الناس تعشاو وتكاو ونعسو، لا لياتك طيبوا رجالتهم وتكاو وشدوا الفراش، انت اللي باقي يلاه جاية باغا طيبي ليا في نصاصات الليل. واش انا مشيت ندور؟ ما مشيتش كنتقاتل ونهز معاك في الزمان، ولا خارجه شتيني دايرة شي ماكياج وخارجه كنتسارى، راه من تماره جيت لعندك لهنا نيشان للدار. لا باش عرفتك انا بلي راك كنتي خدامه وكنتي كتمشي للخدمة وما ساليتيش بكري، وزيدون وليت سالي بكري وجي لدارك وطيبي ليا من ناكل. وعلى قبل هاد الكلمة اللي قلتي ديال دارك، وحنا جالسين في دار الكرا باقي ما تقاتلناش. انا راه كنجمع في الريال وخو ان شاء الله قريب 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 ندير الدار. انت قريب. مالكي هاد الدار دار الكرا ماك ما عجبتكش؟ لا باغا شي حاجة تكون ديالنا بجوج. ايوا هي لا تعاونتي وهي اللي جبتي من ايوا انا جيبك لا وهي لا- شتيني كنتقاتل وكان 12 ديال الليل العيالات ناعسين وانا جالسة، راني جامعه واحد البركة ان شاء الله في هاد السيمانة غادي خاصني نكمل الفلوس وانا معاك ان شاء الله ناخذ دار ونفرش مزيان على اللي ذوقي. فتحتي هاد الموضوع هذا. انا بنت الناس راه ما نكذبش عليك. انا راه ما نجلسش في دار اللي في سميت المراة، حيت الراجل هو اللي الدار تكون في سميتو، والراجل هو الحكام، والراجل هو الراي والشوار. ايوا صافي تتايا هادشي اللي غادي يكاعيك، وانا كتبها لك انا راه حياتي وكتبتها لك. اويلي يا نبيل. ايوا يلا نوض كاع دي صايبي لي شي طاجين من ناكل راه قتلني الجوع. ايوا يلا ورينا شتي؟ داكشي. يلا ومن بعد نهضر انا وياك على الفريش وداك الشيء والجليج. يلا نوضي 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 ناكل بعدا، ناكل نعمر الكرش. دارني واحد الظهر كثرة الهزان ديال الجلال والسيكي دارني داري. الله يا ربي الله. شكيكو شكيكو شكيكو، خلي عجزك عندك وخلي مرضك عندك. يا ربي سلطتي عليا الصك هذا. ايام غدارة شغلة بالي وخليتي لمرة، كليتي مالي وتبالت نوارة، هاني بالي وراكي شوف مولانا. بنيتي. امي. وا بنيتي. شي فينك اخويا؟ وانا خويتي اهلا اهلا بنتي. عمر الدار جات عندي. اخبارك؟ لاباس. شي فين نجي نلقاك مخشيه وسط هاد الحوايج؟ واش بنيتي اش غديري؟ دايرة مع الصحة. كي دايرة هادشي؟ والو الصقيل عندك كلشي مزيان. والحمد لله. كي دايرة انت؟ فالمهم يمكن ما نخبي عليك امي راني حاجة ربي اللي مطالع بيا. نبيل كي داير؟ نبيل كي دايرة انت؟ لاباس لاباس كلشي بخير. راه جاية باغا نهضر معاك. هضري الله يسمعنا اخبار الخير. المهم واقفة على شي فلوس ضروري، بغيت نخرج من دار الكرا وباغا ندفع في شي دويره وبغيتك تصوفيني. منين جينا بنيتي وانا ما عنديش وعارفاني ما كاينش وربك شحال من عام هو ميت وبنيتيش منين؟ ما عنديش، انا ما عنديش. امي وانا عارفه ما عندكش المرحوم ما مخليك والو، ولكن راه كاينه واحد السنيسله دايرة في عنقك امي من النهار تزاديت وانا نشوفها عندك. عطيها ليا امي نقضي بيها وان شاء الله نخدم ونوقف على رجليا ونعوض لك بالتاني ونتشني ونشري لك هادشي. سرت لقد هوك ونشري لك سرت لقد هوك. والله يا بنيتي الله سنيسله مخليها ليا المرحوم غطى معايا فيها. وامي وصوفيني يا امي، راه انا ما عنديش لمن نقولها. وانتي يا امي خليني ساكته الله يرحم لك الوالدين. انتي جالسة في دار قد الخلا وانا يا بركة كاريه، ولا خاصك انتي تصوفيني او عطيني الله يرحم لك الوالدين. البنات يعطيو لمواتهم، انت باغا تجي هاك يا السنسله هي بغيتيها. والله ما تنعاودك كتشوف وعندك بنيتي، انا ما وعندك. قلت لك طيبي ليا، ما قلت لك والو، انا جاية عرفتي رجلي من هادي راه الساويه الثمن، راه جايبه ليا المرحوم. وبنيتي دركا شحال فيها من مليون؟ وبنيتي وصافي راه صافي. تجيب لك شي 3 ولا 4 بنيتي، راه الذهب ديال الاولاني الغالي. امي سير الله يعطيك صحيحتك. يلا تهلاي في راسك امي، تهلاي في راسك. غندير ان شاء الله وندير ونردها لك، والله ما تخافي. صافي امي صافي امي، انا عندي واحد ال commande نمشي نجيبها مع عند واحد الناس ونجي. سلامه امي، سد عليك الباب. ربي تهدي الدريه يا ربي، تعطيها داكشي اللي كتمنى يا ربي، الله يسهل عليها في هذا النهار. دابا قولي لي علاش بغيتي تبقاي مقابله بحال هكا وكضحكي عليهم؟ وانا جاب لي الضحكة شحال هادي ما شفتش بحال هاد النوع، راه مقابل. خليهم خاصمين بيناتهم كيبغوا بعضياتهم. انت كتعرفي شوية بركة كتقلب ليه في وجهه. ولكن شوف شي بيني وبينك الحب واعر، طايحة اللي طاحت. هذا راه هو الحب نتاعك. شي طايحة اللي طاحت فيك انا بحال ما هكاك طاحت. زعما بحال هكا طحتي. واش بالك؟ حياني انا كنخسر لك خاطرك. الصراحة من نهار عرفتك عمرك ما خسرتش ليا خاطر، اللي بغيتي كتجيبها ليا، البلاصة اللي بغيت نمشي لها كديني ليها، واش بغيت قد هكا؟ ايوا راه بالطبع غندير معاك هادشي، حيت انا كنبغيك، ما عمرني عشت شي قصة ديال الحب بحال اللي عشت معاك انت. اشوفك. يا راه نمشيو نبدلو. انا اللي ما بقاتش الثقة في الرجالة، مسكينه تخدم عليه والدمر وتقاتل على ود الحرام من فعله، جايبه بحال هكا قرطاسه. عندي تشوفي يا ربي تشتو، الله ياخذ فيه الحق. هي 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 وبرك ولد الحرام وينفتخ فيها في الفلوس وانت تعطيه هي، هو تمشي ديما تخيتي هادي. دابا نقولها لا ولا ما نقولهاش لا؟ وربي راه خفتك الشمل، الله يدير شي دواء ديال الخير يا ربي. يا ربي تحفظ هاد الوقت هذا مبقى ما يفرح، المرأة مقاتلة على ودو ومحاربة وحربية، في الاخر ولا يدير ديك الحالة صدق ولد الحرامة تيغدر فيها مسكينة، هي غدا السواق وتبيع وتشري وتخلي ما دير على قبله، الله ياخذ فيه الحق ولد الحرام من فعله. السلام عليكم. بالك كاين ما يدار؟ ها؟ ما كاين ما يدار؟ كاين ما يدار. وما شتك طافية الماكل مالك؟ هو اختي راه وافا راه خفي نفسك شوية وعودي جلسي وداها في راسك. قلبي غيسكت. الرجالة ما بقاوش بغاو العيالات بحال هكاك، بغاو العيالات بحال البلارات، اما اللي ما بغاوهاش. تي سيري سيري قال لك ما يدوم مع الصح الصحيح. في اخبارك؟ يلاه جيت من عند امي. ايه مشيت خديت من عندها يا اختي، كنت واقفة على شي فلوس، راكي عارفاني باغا الدار وباغا الفراش وباغا نتقاتل على راسي. ما نكذبش عليك وافا تتبقاي فيا، تنشوفك ما عندك زهر تضربي تماره على الخاوي. كيفاش كنضرب تماره على الخاوي؟ لا اختي قالك ويلي ضرب تماره على زمان يا اختي، وخايدها صغير وزين، وان شاء الله غنتقاتل وغنوصل انا وياه ونديرو الدار ونديرو كلشي بلاتي. ايوا على الراجل داكشي علاش تنهضر انايا، الرجالة ما بقاتش فيهم الثقة. كملتي هذا؟ وافا ما تعطيش قلبك. ها كيفاش؟ والو بغيت نقول لك وانتي خنستيتيني اش غنقول لك؟ شوف يلا جيت مع عند امي وقلتها لك، قلت لك شوف ها 3 المليون دابا، داك الوقت شريتها ما عرفتش بمليون، دابا راه غتكون تجي 4، هادي راه غتفرشني، لا غنبيعها وغنفرش بها الدار وغادي نصلح بها الا كنت باغا نجيب الصباغه وداك الشيء. المهم الله يعطيها صحيحتها. ويلا وافا وما فيهش الخير وديري معاهم. والو والو. انت ما كتدخلي وتخرجي في الهضرة. اليوم ربنا عالم بيا انا تقعدي الماكينة، خنمشي تاني نشوف واحد ال client خاصني نمشي نوصل ليه واحد ال commande. ماشي حتى لهيك. شكون هي؟ انا ما عرفتش اختي، الله اعلم لك. انا بعدا كنقيد في المستقبل، شوفي انت دماغك فيه عادي. الله يعاونك. يا رب الله اختي شحال بقيتي فيه، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي دلال الطريق في الضيق وتسهل لها مسكينه، ودوك ولد الحرام تفرشوا. دخل زماني، دخل، مرحبا بك في دارك، دخل. بسم الله. هاي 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 هاي. هات. والله الا عندك الذوق. كي جاك ذوقي؟ عرفتي راه ما كانش كتبان ملي كانت باقا ما مصلوحه ما مفرشه ما والو، ملي جيت لها شوف شوف شوف. تعصبت. شوف ويلي شوف. ويلي، درتي مناسبون. درت داك الشيء ديال الشهوة، داك الشيء ما نقولش لك، دوك الريالات كاع اللي كنت خازنه شحال من عام جبدتهم في الدار الفريش. ما عليك، شتي. لا يخطيك عليا يا ربي. شتي دابا آمين. هذه هي اللي نسموها امراة واقفة مع راجلها، هذه هي اللي نسموها امراة وباغا راجلها وتموت مع راجلها. نتوما بحالك انت في غنلقاوهم، انت بحالك انت في غادي نبغيوهم. الزين تبارك الله وتضرب معاك الكرفي، تضربوا معاك. ومالي انايا، انا كنت نقول انا باغا اكبر الحياة، صافي هادشي اللي باغا الحمد لله. شوف. ربي وصلني لي. دابا ربي جاب لك واحد الراجل اللي غيبغيك وما عمرو غيتخلى عليك وغيبقى دائما شاد في يدك. سمعيني دابا خاصنا غير وليد ولا بنيه، الا جاب الله هي ديك، ما جابش الله راني باغيك ونجيبو وليد من الخيرية ونربيو. ومالي تا تجيب ولد ولا بنت من الخيرية، رانا باقا انا ولاد راه باقا ما كملتش 45 عام. انا قلت لك غير في المثال باش نخليك مهانيه، الا جاب الله هي ديك، ما جابش غادي نتبناو. المهم انا نكون انا وياك مع بعضيات. ايوا بلاتي شوية على الاولاد ومن بعدا نرقعوا على الحالة. الدار ها هي الفراش وهذا، وانا مسكينه راه ما بقى عندي ما نلبسها، جليلي بيا نضل ندور بها في درب السلطان. شوف يا بنت الناس، انا عارفك ضربتي تماره وعارفك تكربستي وعارفك تعذبتي، داكشي علاش انا غنتعاون معاك وغادي نعوضك على هادشي كامل. شوفي بغيتك هذاك المحل اللي خدامه فيه تكتبيه ليا باش انا اللي نوقف عليه وانا اللي نخدم وانا اللي نضرب تماره، وانت خاصك تجلسي وتزياني وتقادي البشرة ديالك وما تضربيش ليا تماره وما تعذبيش. شتي انا داكشي اللي بغيت ندير لك وكالة لكلشي. ها الدار دابا تا في حساب في سميتك، عرفتي علاش؟ باش ما يقولوش راه فلانه شرات الدار. انا راه بيا نتايا ومحوزه عنده كي الكلب. انت راك عارفه هضره الناس في الدار، عارفني شحال نبغيك في قلبي. ايوا صافي دابا بقى غير المحل باش انا نقابلو ترتاحي مع راسك، كل حاجة اللي بغيتيها نجيبها لك. سير الله يخليك. يلا نوضي نوضي وريني الدار. يلا نوضي، كلها faïence وكلها papier peint وكلها صباغه وكدير زين مصايب papier peint. سبحان الله في ديكور. لا خطيتها هو معليش. تبارك الله عليك. ناضي ناضي. شد ولادي حتى انا غني يا راجلي ديال قلبي، شد ولادي حتى انا غني يا راجلي ديال قلبي. وهذا انا نبيل هنايا. ويلي ويلي ما كنغني على قبيلة وانا نغني على السلام. كي داير لاباس عليك؟ كلشي مزيان. هاني واحد الخبر غتفرحك ياك؟ يا هلا. انا اليوم الصباح راه قال لي في داري جديدة ومتشوله وقاعدة وفرحانه، ما قاداني فرحه. سمعيني بعدا سمعيني، انا راني نجحت اليوم في ال permis. قول والله. والله على سلامتك زهرت لك. عرفتي جاي طالع في الدروج وفرحان، وملي كنجي ندخل للدار كنزيد نفرح، كنلقى مراتي تبارك الله زوينة ومنقيه حالتها ومنقيه دارها تبارك الله. الدار ملي تقادات وتصايبات كيفاش ولات كتبان الحمد لله. انايا راه واقفين معايا رضات الوالدين، واش شحال تقاتلت وضاربت نجيبها من الديب، والحمد لله انايا نضيت الامور كلشي على سلامتك. مالك؟ ولكن ملي كنت جاي تقلقت عاوتاني. لا يقلقك ولا لا يعذبك ولا يمحنك. مالك؟ اش عندك شي مشكل؟ انا معاك نحلو والدي من دابا. بصراحة بغيت نقول لك ولكن ما قديتش وحشمت، ما بغيتش نبقى نكرفسك معايا. شفت راسي قجرت عليك بزاف وحشمت ومركت. اويلي غنتخاصم معاك شي دابا نتايا غادي نتخاصم معاك، ياك انا وياك واحد، ياك حنا ما غتفرقنا على الموت، ياك خبز كارم وكليناه والما دوزناه بيه. واف انا راه كنت جاي مع دوك الناس اللي في permis وجوج فيهم سقطوا، وملي هبطت من الطوموبيل بداو كيقولوا لهداك ال moniteur هاد خونا هذا راه خد ال permis راه غياخذ الطوموبيل لا حتى شي حاجة راه غيضيعنا فيه، وقالوا ليه تبيع لنا ال permis ديالو وبداو كيضحكوا عليا. ويلي لهلا يحييهم لهلا يحييهم. بغيت نقول لك وفاء. زعما هاد الذهب اللي في يدك غير محطوط محطوط. علاش زعما ما صافي ندوش صافي نبيعوه؟ صافي، ما تكملش. هذا ما يبقاش عندي، هادو ذهب وذهب الغالي وانت عارف اللي كاين. شد، انا غنمشي للماريون نجبد لك الرواسه ديالهم، بيعهم وسير خد شي طوموبيله على قد الحال تريني في باباها. او زي جيت حتى لحدا الدار وبقات كلاكسوني تكلاكسوني، غنعينو بعباد الله يبقاو دايرين فيك هكايا. عرفتي وفاء، الصراحة انت مرا ديال الزمان، ونهار لا نهار كتبيني لي الحب ديالك. هادو راه يجيبوا واحد 6 المليون ولا 7 المليون. هاكا سير جيب شي طوموبيله على ذوقك. غادي ناخذ طوموبيل وغنركبك فيها وتبقاي تباهي لي على العيالات انا ونلقاها صايقبك وانت كتامري وانت البلاصة اللي بغيتي نديك الله لها. يخليك لي، انا غنمشي للماريون نجبد لك الرواسه ديالهم. يلا بالي. يلا. بالي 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 العقروشه، بالي الشارفه، جيب هذيك الرواسه الله يتبعك البلا. مرحبا بك صحيبتي، دخلي اختي دخلي. الله يا ربي ظهري. تبقيتي شوية؟ الله يا ربي اختي، الله يا اختي ما بقيتش كنقد نجلس قاده. من قال صحيح السوافه طيحي، الصحة راهي كلشي. الله يا اختي. علاش في هاد الزمان هذا الانسان يتهلا في صحيحته؟ شوفي اختي، هذاك الخناشي اللي كنت كنهز وهذاك الشيء اللي كنت نضرب فيه تماره رجع ليا ظهري واجع ليا كلشي، وكلشي فيه تبارك تبيس. الله على كنتي مرا فحله و capable، كلشي تضرب بك المثال. ايوا الحمد لله على كل حال، الحمد لله ملي درت دويرتي سبحان الله. ودرت فريش، بعدا ما يبقاش فيا الحال، بعدا كاينات راني بمويحيلي ما يبقاش فيا الحال. وافا اختي، حنا بدينا من ال zéro، ما كاينه وحده. وصايب الله ودرنا المعمل ديالنا. وهذاك شاف ما داز عليهم مامون اختي، ما داز عليهم. الحمد لله صبرنا وكافحنا. ايوا مرحبا بك. وما نكذبش عليك، انت راك اختي، انا راه ما نبقاش خدامه في المحل. علاش؟ ايوا اختي نبيل راجلك راه ولا داخل وخارج في الخدمة وشي تصرفات تيدير على هذا chantier وهذا غنعطيو الناس. شوفي هاد ال col هذا تيموالف تخدم بحال هكا، ال col ما طيحش وافا، ملي تيجي انت نهضر معاه ما تيتقبلنيش. وتي دابا ما فهمتش انا علاش دار بحال هكا، انا ما خلاني وحطيت ليه الوكالة في كل شيء، تثقت بيه. ويلي على الصقحه، ما كتخرطي في جنابك، وماني كتبتها للبراني راه كتبتها لراجلي، زعما هو اللي ولا كلشي في بلاصتي انا. يا ناري على الصقعه، ما مشيتيش درتيها، راجلك راه عينو زايغه وكاع الدريات ديال المعمل مصاحب معاهم. بنات 12 عام 16 عام، بنات الالفينات هكا ينغلوا. الله يا ربي، الله يا ربي، الله صحتي طاحت عليا. وافا اختي تديرها قد راسكم، في الاخر ملي تلاحوا تقولي درت ثقة في الراجل. واش غندير دابا انا كيبين لي واش وديري طاره وندير طالع على كادير. السلام عليكم. وعليكم السلام. منى ما كاين باس؟ لا ما كاين باس، غير جيت نوري الوافا ال chantier ديال الجلابه. وانا ما بقاتش باغا تخدم معاك، ما عجبهاش خدمتك وكولي كتدخل وتخرج في الهضرة وما بقيتيش. منى لا ما عجبهاش خدمتي حتى هي الله يعاونها، ماني منى انا محزرها. ما كاينش مشكل اسيدي، ولكن عطيني الخسارات ديالي. الخسارات؟ اييه. سيري عند المخزن الا عندك شي ورقة جي خذيها. لا ندخل الحمام بحال خروجو. ايوا سيري عند المخزن الا عطاك المخزن، الا عطاك المخزن شي ولكن هي راه بديت انا وياها من الصفر، هذاك المحل راه وافا سكتي داير واحد الشفاره، هذه راه حصلتها كتضرب في الفلوس من ورا ظهري. نعم الله وعليك يا الشفاري الكبير، يا الطماع اللي تخرج مع الدريات تيضل ضايع، ورتي مرتك وهي حيه، يا قليل الحية وقليل الترابي. خبر عليا كمال، حيد يدك ضربني والله ضربني تقادك. خبر عليا كمال. لا سمحي لي يا مولا، سمحي لي اختي. شوفي هذه راه باغا تحرشك وباغا تعمرك، هذه راه صافي غنجري عليها، ما عندي ما ندير بها، الكتيبة ديال تيوا من ال zéro ما عندها حتى شي ورقة. نبيل نبيل نوضيني للطبيب، كنحس براسي نزاد عليا. يا الله جات لك شي تي ما ندخل مريضه، ما ندخل تشدي ليا في الجناب ديالك الا كنتي مريضه. سير لا شي بلاصة داوي، انا ما بقاش عندي الفلوس باش نديك السبيطار، راه المعمل كيتسال والناس كيتسالوا وكلشي كيتسال، راه ما عنديش. نوضيني للطبيب. ما نديك الطبيب، الناس كيتسالوا الكريديات. ما بقيتش قاده صبر. بقيت هذيك مولا صاحبتك انت اللي محرشها عليا، كتضرب في الفلوس مورا ظهري وكتخرج السلعة ديال الفراغ. قالت لك ديني السبيطار، حتى الا كنتي ما قاداش على هاد الزواج سيري الله يعاونك لشي قنش شي جيحه. علاش انا كيوقع ليا بحال هكا؟ علاش انا ما عندي لما نعطي راسي؟ علاش؟ شوفي حليمة، طلعي معايا عندها وغادي نقولوا لها داكشي كامل، انا ما بقيتش قاد نصبر، هادي راه مرضات ولا تفتف ليا تما، ما بقات صالحه لا للزواج لا حتى شي حاجة. وانا هادشي راه قلت لك شحال هادي، قلت لك خاصك دير شي حل. شوفي غنطلعوا انا وياك غادي نواجهوها وغادي ندوي معها على الطلاق وغنقول لها تغبر عليا وجهها ونسكنوا انا وياك. ويات انا راه بغا نعيش معاك مرتاحة، حيت انا راه عييت ما نبقى ندور انا وياك في الزناقي. وهذيك شاده ليا الركنه، اش غنبقى ندير بها؟ تاكل ليا في الخبز. ويا مريضه تبقى مرضك معاها، شو حالتك كي ولات من نهار مرضت وانت هازله الهم بحال تقول امك. والله ما كذبتي، هاد الايامات ما بقيتش نديها في راسي وضعافيت، ولكن ما تخافيش، غير غادي تقاد الوقت وغادي مزيان وغادي ترجع الفورمة ديالي والصحة ديالي كيف ما كانت في الاول. شوف نبيل، انا معاك في الحلوة وفي المرة، وغنبقى معاك حتى تكركبها مع الدروج، ديك الساعة غترتاح وما كاين غير السفر والدوران انا وياك ونعيشوا الحياة. ايوا لالا، دابا راه حتى شي حاجة ما بقات ناقصانا، الدار كتبتها ليا، المحل تا هو اللي خدامه فيه كتبتو ليا، جابت لي الريالات اللي عندها خليتها على الدس. ايوا دابا صوني لها باش تحل لك الباب. زيد مرحبا بك لاله حليمة في دارك. ربي يخليك، ما تحتاجش ترحب بيا. شوفي هذا هو الصالون، هنا بيت وهذه كوزينه والاخر البيت، وقدام كاين الدوش. هنا والمرحبا. في بيت نعاس. شوفي انا على ما كيظهر ليا الريبة كاملة. وغندير داكشي على ذوقي، راه باينة. لا حليمة دير داكشي على ذوقها ودير داكشي اللي بغات في دارها. وتا الصباغه خاصنا نعاودها ان شاء الله. يلا سيري دخلي دخلي. يا الله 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 على مراتي. فين هاد وجه القهر، هادي وجه العذاب، فين هي وفا؟ وفا ونعم. هادشي فينك؟ انا جاية. سيدي يا سيدي، هادشي ما تدوي معايا، دوي معايا مريضه. ضهري ضهري تمال. والله يعطيك الشلال. ويلي شكون هذيك المرأة؟ هادشي زيدي زيدي، انتي غادا وتعرجي غادا وتدخلي للطواليت، الطواليت ما بقاش تفرقي معاها. واش ساكنك شي جن؟ ساكنك شي جن كون ضربك داك عليا. يا ربي ظهري. يا ربي السلامة. بقاي بعيدة بقاي بعيدة بقاي بعيدة بقاي بعيدة بقاي بعيدة، غتوسخيني ريحتك عاطيه تفرفر. هادي هي المرة اللي شكون دير على هاد الحالة. قلت لك شكون هاد السيدة؟ هادي لالاك، هادي سيدك مراتي على سنة الله ورسوله. هايا كيما كتسمعي. هاي الحبيبة. شوفي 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 شوفي، لا ما تبوحطي عليا وتجيبي عليا سبتك. غتنوضي تهزي ال sac ديالك، ما غتهزيش اي sac، غتهزي الشاكوش وغتعمري فيه الحوايج اللي جبتي من النهار الاول، وغتخبري عليا كمارتك من حاجة داري. ديالك باش تبقى هنا باش ما تفكرناش فيك. يلا يلا. كتضحك معايا ياك، كتضحك معايا. ما يمكنش، انا مرتو، انا اللي ضربت عليه تماره ودرت الدار وفرشت على ذوقي، وكيفاش انا لا ما يمكنش. كتضحك معايا ياك. ايوا قالت لك ذوقي ذوقي، ها ذوقك ها ذوقك، اش من ذوق عندك؟ لالاك شوفي لالاك غادي تجي وغتعاود هادشي كامل، غتعاودو في السطيح. قالت لك ذوقي وقالت بلاتي بلاتي خنتقعد. لا بلاتي شوفي شي انتيا، انا راه ما غاديش نبني حياتي معاك. انت راه واحد الشيبانيه واحد العقروشه، انت راه خاصك تقلبي على دار العزازه اللي تشدك. قالك تزوجي تلصقي فيا انايا، انا ما عندي ما ندير بك. شوفي لالاك. شوف راه درت لي الخمور تقسى كتبكي وتغبن عليا. انا ان شاء الله نكون عروسه ما نديرش الحزن. اجمل لي يديها دايرة بحال الزياج، قاعد يغبر عليا كمارتك. ياك نبيل ياك، درت فيك الثقة وكتبت لك الدار، درت لك وكالة باش كلشي تقادو بيدك، زرتي مشيتي. بحال فاش شي في هذا الفيلم هذا. لا ما دير ليا داك التأنيب الضمير، غتنوضي تهزي لك الحوايج ديالك وتغبري عليا وجهك. واش انا كيحسب لك انا غنتزوج بوحده بحالك؟ بقات فيا صحتي فنيتي عليك وما تستاهلنيش. صحتك فنيتي عليا، انت قدك قدك وجيت لصقت فيك، ضيعت معاك حياتي، ضيعت معاك عمري. اما كون راني مزاوج ووالد الولاد، حتى الولاد ما ولدتهم معاك. نوضي نوضي. خديتيني يا دمور، خديتيني لحمك، شو مالك؟ الله هادشي باقي فيك غبر عليا كمارتك، غبر عليا كمارتك. يسامحك. فيكم العقل. باب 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 كلها بياز دي طاشي. الله يستر. باطلك معاه وحق الله، عيش معاه في هاد الهم والحزن. ما عرفتش كيفاش صابر عليها. قيس انا قيس صافي قلت انا الاخر. كده دابا انا غادي نستيك في الهموم ان شاء الله. انا غادي نوض لبيتي باش نقاد الحوايج. وانا غنوض ناخذ شي دوش، حيت هادي راه من الصباح هي حدايا توسخ فيا. تفو. يا ربي. كلشي في الاخر ماني ملي شافني مرضت بال sciatique صافي جري عليا. ساليتي دوي. وعلى شحال من عام وانا نقول لك يا بنيتي بعدي من المليوط، بعدي من هذاك السقع، كنتي تيقي فيا؟ ها نضتي جدرتي زغبك الله، كاتبه لي الدار بسميتو، واللي داير فيك راه قليل فك. راني ما كنتش ناوية غيدير لي هادشي، كنت قاتلت وفيت وشريت وما خليت ما درت، جمعت الريال على خو باش فرشت وباش شريت ديك الدار، وفاش مرضت ولاحني ما عقلتش عليا. واعبر على امك واعبر عليك، شحال وانا ننصح فيك، شحال وانا نقول لك برك الله تخلي دويرتك، ديري دويرتك. والله ما بقى يهمني والو، باغا صحتي يا امي. واش قابله عليا نبرك معاك ولا نمشي للشهري ولا اش ندير؟ اوا بنتي يا بنيتي اش غنقول لك، واش راه كاينه شي بقرة غيتقلوا عليها بزازل يا بنيتي؟ دار بوك بركي لا ما هزك هاد الكتف يهزك هاد الكتف، وهو دعيت الله ياخذ فيه الحق، يا ربي تاخذ فيه الحق وتبين فيه العلامة. صافي بنيتي، صافي صافي بنيتي، صافي صافي.